إذا مشاهدينا صباح الخير للجميع. مشاهدي قناه شو تيفي كتواجدوا بالعطاويه او الجوطيه ديال العطاويه صباح يومه الاربعاء. طبعا مشاهدينا معروضات غريبه داخل هذه الجوطيه صباح اليوم. مشاهدي قناه شو تيفي وسط اقبال متزايد طبعا تبقاو معنا من خلال هذا المباشر داخل الجوطيه بمدينه العطاويه. الجوطيه اللي اصبحت كتعرف اقبال كبير، كذلك تواجد افراد من الجاليه المغربيه المقيمه بالخارج. مجموعة من المعروضات، مجموعة من الأشياء داخل الجوطية صباح اليوم وصباح يومه الأربعاء. طبعا تواجد مجموعة من أفراد الجالية المغربية المقيمة بالخارج. كما غتتابعوا معنا مشاهدينا غنشوفوا مجموعة من الأشياء، مجموعة من المعروضات اللي كتواجد داخل هذه الجوطية. كما عنونا مشاهدينا فمجموعة من المعروضات الغريبة صباح اليوم بهذه الجوطية بمدينة العطاوية. ما قلت مشاهدينا فمجموعة من المعروضات، مجموعة من الأشياء داخل الجوطية. تواجد أفراد الجالية المغربية المقيمة بالخارج. كتابعوا معنا مشاهدي قناة شوف مجموعة من المعروضات، مجموعة من الأشياء اللي كتواجد داخل الجوطية. الجوطية لمدينة العطاوية. كما قلت مشاهدينا مجموعة من المعروضات الغريبة. تواجد هذا الجالية المغربية المقيمة بالخارج، مجموعة من الأشياء، مجموعة من المعروضات داخل الجوطية. كلاس عبد الرزاق داير الجوطية. إذن تحية كبيرة للجالية المغربية المقيمة بالخارج. كما كتابعوا معنا مشاهدينا طبعا مجموعة من المعروضات الغريبة صباح اليوم بمدينة العطاوية أو الجوطية ديال مدينة العطاوية. مشاهدي قناة شوف تيفي يومه الأربعاء. بالنسبه ليوم الاربعاء اللي هو الجوطيه ديال العطاويه اللي كيسبق او كتسبقها الجوطيه الخميس نتاع بويا احمد. طبعا السوق الاسبوعي اللي بالمدينه. اذا كما عنونا فمجموعه من المعروضات وسط اقبال متزايد بمدينه العطاويه او بالجوطيه ديال مدينه العطاويه. تواجد أفراد الجالية المغربية المقيمة بالخارج.
إذن كما تابعتم معنا مشاهدينا من قلب جوطيات العطاوية، كما قلت صباح اليوم فمجموعة من المعروضات الغريبة اللي كتواجد، بتواجد كذلك أفراد الجالية المغربية المقيمة بالخارج. إلى هنا نصل نهاية هذا المباشر، ونعود لكم مشاهدينا في مباشر جديد في موضوع جديد. إلى اللقاء.